هذه هي السلطانة خيا أو السلطانة السيد إبراهيم خيا. كتقول أنها ناشطة صحراوية تدافع على حقوق الإنسان وخاصة حق تقرير المصير للصحراويين، وواخا ما عمرها عبرت على تضامنها مع الشعب القبائلي اللي تيطالب بحق تقرير المصير، ولا مع تايوان اللي باغية تنفصل على الشينوا، ولا مع كاتالونيا في إسبانيا، ولا مع حتى شي بلاصة أخرى. هاد خيتي اللي هي من عائلة صحراويه من قبيلة ولاد تيدرارين، كانت البداية ديالها فاش مشات لمراكش مع شي طالبات صحراويات للحي الجامعي اللي في الدوديات، وتصادفات مع المظاهرات ديال الطلبة الصحراويين تماك وشاركت فيها واخا هي ما عندها حتى شي علاقة بالجامعة. وفاش وقعت المواجهة بين الطلبة والقوات الامنية مشات ليها عينيها. من هنا بدات القصة ديالها مع البطولات في الاعلام الجزائري والاعلام ديال البوليساريو، ومشات لاسبانيا صوبوا ليها عينيها وشراو ليها سكنه تماك، وولات كتوصلها التمويلات مقابل خلق المشاكل مع السلطات المغربية وتغذية البروباغندا الجزائرية ضد المغرب. السلطانه خيا حصلت على تكريمات وجوائز من منظمات.